كيف شفتي المقابلة ديال اليوم؟ الماتش ديال اليوم. زويون، مستوى رائع، terrain في المستوى. شكرا سي قجاع، شكرا للجمهور، مقابله شيقه، ديما مغرب. تبارك الله عليك. السلام عليكم، تحياتي للجماهير المغربيه. اللي كانت مقابله صراحة مقابله نبقاو معنا مشاهدينا الكرام. شفنا بعض اللاعبين اللي كانوا في المستوى. كاين واخا ربحنا ب5، ما نقولوش راه المنتخب المغربي راه واجد كاس افريقيا، باقي خص شوية ديال الخدمه. ديال الخدمه، لان كاين بعض النقاط الايجابية اليوم وكاين بعض النقاط اللي سلبية اللي خصو يخدم عليهم الركراكي، وخصها تكون عنده شوية ديال الجرأة بعض اللاعبين. شفنا مثلا النصيري اللي برك اليوم، حقيقة ايغامان لاعب اللي في المستوى، خاصو واحد 3 ماتشات ولا 4 وغنشوفوا رولاندو القرع اللي كان فيه هيمات. تحياتي. شكرا. الاداء ديال المنتخب الوطني المغربي وهذا الفوز الثمين من قلب مدينة الرباط. الرباط. تفضلي. صراحة المنتخب رائع والملعب رائع والافتتاح رائع وكل شيء ما شاء الله. الرباط ما شاء الله، حنايا الرباط شحال هذه ما زرناها، جينا اليوم نزوروها، صراحة لقيناها جميلة جدا. اللي عجبوك؟ عجبنا يعني حتى المقوم من الامور. نعم، بالنسبة للاداء ديال المنتخب الوطني كيفاش جاك؟ مزيان. يعني لعبوا مزيان. مزيان، يعني كيلعبوا اللعب ديالهم الاصلي اللي تعرفنا عليه من اول مره، يعني الاداء جميل، الله يعطيهم الصحه. وشنو تبغي تقولي للمدرب المنتخب الوطني؟ المدرب ديالنا معروف عليه ما شاء الله عليه الكفاءة، والله يعطيه الصحة، والله يجعل إن شاء الله حنا نفوزوا عاوتاني. ان شاء الله. الله عليك. نفوز على يدو. ان شاء الله. شكرا شكرا. اذا كما كتعرفوا كان كي كانت المقابلة ديال اليوم؟ كانت الحمد لله المقابلة دازت في المستوى. الحمد لله النتيجة هي اللي حسمت في اللقاء، وان شاء الله يكون خير، ان شاء الله نكونوا ان شاء الله في Coupe d'Afrique نديروا شي نتيجة ايجابية ان شاء الله، ويكون النصيب ديالنا ال coupe ان شاء الله. ان شاء الله، شكرا. مزيد من الابتسامات ديال الجماهير. السلام عليكم. لا، وكان عاجبك الركراكي اليوم؟ لكن الحقيقة ناض. وعلاش بزاف كانوا كيقولوا احسن ملعب؟ جاتك المقابلة ديال اليوم؟ صراحة كانت المقابلة زوينة بزاف. بالنسبة لل changement كان زوين. Première mi-temps كانت ما بيهاش، mais deuxième mi-temps كانت زوينة بزاف، وان شاء الله ما كرهناش نشوفوا شي حاجة ما احسن، وشكرا بزاف. كيف شي المعلم التاريخي؟ صراحة شي حاجة اللي incroyable وزوينه بزاف، كيشرفنا حنا هادشي في المغرب، وشكرا بزاف. نقدر ناخذ معاك كي جاتك المقابلة ديال اليوم؟ السلام عليكم. عليكم السلام. كي جاتك المقابلة ديال اليوم؟ اليوم شفنا تفرجنا في الكرة، وما كتبش عليك، المغرب لعب مزيان، وديما مغرب. ديما مغرب. وتحيا المغرب. متوقع من الجاليه؟ من بلجيكا. بلجيكا. اه. كيف شافت المعلمة التاريخية اللي دارتها المغرب في ظرف عام؟ نقول لك اللهم بارك، ما كتبش عليك، اللهم بارك. زعما الستاد واعر، داروا هادشي النظام مزيان، كل واحد عنده النمرة ديالته، كتمشي عندك بلاصة ديالتك، المهم système زعما هو هذاك 5-5. 5-5. 5-5. يعني غادي نقدروا ننظموا كاس افريقيا؟ ضروري ضروري، ونربحوا ان شاء الله، نربحوا ضروري، ديما ديما المغرب. المغرب. الله يحفظك. شكرا. السلام عليكم، نقدر ناخذ معك ابتسامات حول المقابلة ديال مرحبا خويا، هذه المقابلة كانت جميلة جدا وتفرجنا، شفنا واحد المقابلة كان فيها حماس ديال الجمهور، وكنشكروا كل من ساهم في هذا التنظيم ديال هذه الكره في هذه المقابله، وشكرا بزاف وكنشكركم بزاف اخويا على هذا الدفاع. الحمد لله، اهم حاجة هو تاهل كاس العالم ان شاء الله، والقادم افضل. المنتخب ان شاء الله غادي في تحسن، وكنشكروا السي القجع اللي داير الخدمة ديالو، والله ينصر سيدنا وعاش المغرب. كيف هذه المعلمة التاريخية اللي تبنات؟ هذه المعلمة التاريخيه، يعني اش غنقول لك، شي حاجة اللي مهمة بزاف في البلاد. الحمد لله ملي كنشوفوا انجازات بحال هذه اللي تعطي الاهمية وتعطي اضافه للمغرب ان شاء الله، والله يسخر الامور والقادم افضل ان شاء الله. الجماهير كانت حاضره اليوم؟ اليوم ال terrain كان في المستوى، وكان الجمهور فرحان بزاف، وهادشي اللي بغينا، الحمد لله، شكرا. كما كتشوفوا الابتسامات ديال المغاربة اللي فرحانين بطبيعة الحال لفوز المنتخب الوطني المغربي على النيجر والتاهل الى كاس العالم امريكا. كما كتشوفوا يعني الجميع يعني خارج فرحان كما كتشوفوا. هنا واحد المقطع، واحد الكانترا اللي كيدوزونا كما كتشوفوا بسلاسه، المغاربة غاديين بشويه، يعني تنظيم جيد ومحكم كما كتشاهدوا مشاهدينا في تلفزيون. حضور جماهيري كبير كما كتشاهدوا مشاهدينا. ما كاينش تصريح. كي جاتك المقابلة؟ كي جاتك المقابلة؟ زوينه. تلا مقابله زوينه، لعبوا مغاربة رجال وديما كوكب، هو ماشي بلاتي. ديما راجا. هو ديما راجا، ولكن تنشجعوا الكوكب ياك. مراكش، تحية لدوار العسكر. تحية العسكر. ها هو الدري هذا معايا. الناس ديال ورزازات كاملين فين ما كانوا، من ورزازات مdéplacé يا صاحبي. صوروا بلا كارمي، صوروا. واجي اجي بان اصاحبي، اجي صوروا بان. بلا كارمي. تصيفطنا، زوينة المقابلة ناضيه، وسميتو terrain واعر اصاحبي، شي حاجة الاخر oui، وسميتو كنشكروا الناس اللي يخدموا كاملين هنايا، وسميتو وشنو باقي؟ راه واحد الدري عشير هذا جا دوز اصاحبي. ديما مغرب، ديما مغرب، واعرة. كي جاتك المقابلة ديال اليوم؟ خويا منتخب عندنا قوي الحال، نطمعوا في la Coupe d'Afrique، هذا الشيء ماشي ديالنا، خصنا la Coupe d'Afrique باش تكمل الفرحة ان شاء الله. حكيمي واعر، حكيمي واعر. مع لا حاجة تاريخية تشبه ملعب لوسيل بقطر. تحية للعمال اللي خدموا هذه الخدمة هذه. مرحبا، السلام عليكم. ديما حمزة ديما. كي جاتك المقابلة ديال اليوم؟ المقابلة اليوم كانت مقابله في المستوى، الحمد لله. قدموا المنتخب قدم اداء جيد، وشفنا الاسماء الجديدة الوافدة مؤخرا، كانت عطاهم السي الركراكي فرصة وداروا احسن مقابله واحسن تجربه. ان شاء الله يكون عندهم ويا سي جيس يكون عندهم ان شاء الله اللمسة ديالهم في المستقبل. بالنسبة لهذه الجوهرة التاريخية، حنا كاينه مدينة الرباط كنفتخروا باعادة انشاء هذه المعلمة التاريخية، وكنتمناو يكونوا بحاله في باقي المدن المغربية باش ان شاء الله المغرب يزيد développer، والحمد لله تحت شعار الله الوطن الملك وديما مغرب. كنشوفوا جماهير كبيرة خارجه، واش ما حسيتش براسك خارج مورا واحد الوقت كبير ديال الجماهير؟ نعم، هو كان في المنتظر، كان ان شاء الله كيف كتعرف الاستعدادات التقنية اللي كانت دارتها الجامعة وفراتها à travers les tickets en ligne سهلات الاقتناء ديال التذاكر وبدون ازدحام وبموضوعيه وبشفافيه، ودارت ان كل واحد عنده الحق ياخذ 4 ديال les tickets، وهذا الشيء هذا كان في المنتظر، ومازال ان شاء الله نشوفوا انتظارات اخرى، ومازال نشوفوا الجمهور ديما المغربي يكون وفي المنتخب ديالو. شكرا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. المقابلة كانت رائعة وتبارك الله على الدراري، وهذا إنجاز تاريخي للتأهل المونديال على المرة الثانية على التوالي، وكنشكروا اللعابة وكنشكروهم على الأداء اللي قدموا في هذه المباراة هذه، وكنشكروا الجميع وكاع الأطقم اللي سهروا على البناء ديال هذا الملعب هذا التاريخي، معلمة تاريخية. احنا فرحانين بهذا ال terrain هذا عندنا في مدينة الرباط، وكنشكروهم وشكرا للدراري. وكنوجه رسالة للوالد الركراكي ينقص شوية من العاطفة، هادشي اللي هذا هو المنتظر من المنتخب. وبغينا كاس افريقيا يبقى هنا نتوجوا به ان شاء الله في هذا الملعب هذا، هذا الملعب التاريخي. وشكرا.